اليوم تأهلنا لكأس العالم المرة الثالثة على التوالي. شفت الجمهور كاعي شوية على الأداء، ولكن شنقول لكم ما خصناش ننساو باللي هذه كأس العالم، donc هما لعبوا الأوراق ديالهم. فأنا فرحان، فخور بالدراري، فخور بال staff technique، فخور بالمدرب ديالنا اللي حنا تايقين فيه. كنتمنى الجمهور تا هما يكملوا يعاوننا، الصحافة نتوما تعاونونا وان شاء الله يد وحده. ودابا سالينا مع كاس العالم، خصنا نشوفوا كاس افريقيا في الدار. نقطة ماشي qualification 100%. متاكد. المهم لا كانت باقا نقطة، شوف باقي جوج ماتشات، ياك باقي جوج ماتشات. حنا اليوم كمغرب كنظن اننا كبرنا، فرقه كبيرة اللي كلشي كيدير لينا الحساب، فغنمشيو ما نقلبوش على نقطة، ان شاء الله نقلبوا على ست نقاط. شوف لا جيتي اليوم الحمد لله عندي الزهر، لعبت des compétitions مع بلادي. ما عمرني شفت شي compétition والشعب المغربي ما كانش مخلوع، ما كانش باغينا نربحوا. فهما exigeants معنا، حنا واعيين بهذا الشيء، انا الاول واعيين بالمسؤولية. كنبغي نقول لهم بان كاين ناس خدامين على هذه الفرقة، كاين des jeunes joueurs اللي خصكم تعاونوهم نتوما كصحفيين هما الاولين، وهذا الشعب المغربي اللي ديما ديما كيكون، انا عارفه، مقلق ولا فرحان، ديما غيكون معنا. ما نساوش ان كاس افريقيا غتكون في الدار.